هيدا هو ال file. عيتيله بعد. ما انا بفوت لعنده شوي. بدي اتركك بس تحكي. طب انا هون. ايه فوتي فوتي قد ما بدك وزبطي، واذا بدك شيء دقي لي. ايه دقي لي على ايه ما حازعجك، دقي لك قبل ما فوت. ايه please thank you. فايتة تكبسوا. انا اخذتها. هو ايه؟ استحى مني انه هو بيعملها يعني، بس انه مني استحى. انت بالمرة بلا مخ، لو كيف بتفللي؟ وين هو هيدا؟ يا مسيو روني، تاخذ معنا شيء؟ ضحكت افكار انا.